السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأخيرا غادي نشرحو النسخة الجديدة من الكور نتاع الأتوميستيك كما وعدناكم. حيت كنقولوا نسخة جديدة كنقولوا أن الشرح غادي يكون بروفيسيونيل ومن أ للزد، يعني أي حاجة عطاك البروف غتلقاها في الكور. الكور غادي يكون كاملو غراتويت، يعني كلشي غادي يكون غراتويت بالنسبة للكور ديال الأتوميستيك، ولكن بالنسبة لي زيكزيرسيس لي زيكزام اكسيتيرا غادي يكونوا في العرض. يعني الا بغيت تشارك في العرض مرحبا بك والف مرحبا. الوغ بالنسبه للاتوميستيك جميع الشعب العلميه كيقراو الاتوميستيك، غير كاين اللي كيقراها موديل بحال اس ام بي سي كيقراو موديل اتوميستيك، وكاين اللي كيقرا شابيتر في واحد الموديل بحال الميب عندهم ستركتور دو لا ماتيير. هاد ستركتور دو لا ماتيير كتكون من ثلاثه دي شابيتر. لا شابيتر الاولى وهي الاتوميستيك، الشابيتر الثانيه وهي ليزونشيميك، والشابيتر الثالثه وهي الترموشيمي. سي سامبلومون هو اتوميستيك راه بحال صافي. الوغ اول حاجه غادي نشوفوا اشنو غادي نشوفوا في اتوميستيك كامله. غادي نشوفوا 4 لي شابيتر مزيان. الشابيتر الاولى غادي نشوفوا ستركتور دو لاتوم، مما تتكون الذره. هذا عباره على رابيل شفناه في السنوات الفايته، وغادي نزيدوا بعض المصطلحات جداد مزيان. غادي نشوفوا دونك هاد الشابيتر الاولى تكون فيها جوج فيديوهات ثلاثه، دونك ما غاديش نطولوا فيها. الشابيتر الثانيه غادي نهضروا على موديل كلاسيك. موديل كلاسيك وهي المراحل ديال اكتشاف الذره، يعني غادي نهضروا على العلماء اللي هضروا لنا على الذره مزيان. شكون هادو العلماء؟ العلماء الاول وهو نهضروا على دالتون كيتسمى موديل دو دالتون، وغادي نشوفوا موديل دو تومسون يعني العالم تومسون اشنو قال لنا على الذره، ثم جا العالم وراه وهو روترفورد، ثم العالم بور. دونك هادو هما 4 العلماء اللي غادي نهضروا عليهم اللي عطاونا واحد البنيه ديال الذره بالنسبه للشابيتر 2 اللي كتسمى موديل كلاسيك. ولكن غادي نركزوا على جوج علماء، لان كاين بعض لي بوليكوبات اللي كيعتمدوا على هذوك جوج علماء، ما كيهضروش على موديل دو دالتون وموديل دو تومسون، كيهضروا اكزاكتومون انديكتومون على موديل دو روترفورد وبور مزيان. ولكن حنا نعطيو واحد الريزومي بالنسبه للموديل دو دالتون وتومسون، ثم غادي ندخلو في روترفورد وكيفاش انه عطانا الشرح ديال الاتوم، وبور اللي عطانا حتى هو الشرح ديال الاتوم سي بيان. ثم غادي نشوفوا الشابيتر الثالثه وهي موديل كوانتيك. موديل كوانتيك وهي اكزاكتومون اللي مازال خدامين بها حنايا، يعني التشكل هو اللي شكلنا ديك البنيه ديال الذره، يعني مناش كتكون الذره، كيفاش الحركه ديال لي الكترونات، كيفاش اكزاكتومون اللي خدامين حد الان بها هي موديل كوانتيك. وهذا الموديل كوانتيك هو غادي يجاوبنا على بزاف التساؤلات اللي تقدر طرحهم، حيت نسالي الشرح ديال هاد لا فيديو الاول. اكزومبل تقول لي علاش لي الكترونات كيدوروا على النوايو مزيان، علاش نوايو اللي فيها البروتونات الشحنه ديالها موجبه وكيدوروا عليها الشحن السالبه، علاش هاد لي كوش هادو كيمشيو كيصغروا المسافه ما بيناتهم. الا شتي المسافه هادي كتمشي وكتصغر كتصغر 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 اكزاكتومون. بزاف التساؤلات اطرحوهم هو اللي غادي يجاوب عليهم هو موديل كوانتيك مزيان. غادي نمشيو لا شابيتر 4. لا شابيتر 4 بسيطه بزاف. الطابلو بيريوديك اللي فيه لي زاتوم اكسيتيرا غادي يشرحوا لنا لا لين شنو كيتسمى، لا لين لي كولون اكسيتيرا شنو كيتسمى، والاسماء اكسيتيرا. داكشي اللي غادي نحتاجوهم من بعد في الشيمي. غادي تسمى كلاسيفيكاسيون بيريوديك اي بروبريتي دو إليمون. دونك هادو هما 4 لي شابيتر اللي غادي نشوفو في الاتوميستيك. من بعد ما نساليو الاتوميستيك غادي نشوفو ليزون شيميك، دونك لانه كاين اللي كيكونوا مرتبطين اتوميستيك ليزون شيميك كيقراوهم بجوج في موديل واحد بحال لينسا اكسيتيرا. الوغ من بعد ما نساليو كما قلنا اتوميستيك غنشوفو ليزون شيميك النسخه الجديده حتى هي من الكور سي بيان. دونك هادشي اللي غادي نشوفو. وبالنسبه لهذا العام غادي نشرحو ان شاء الله النسخه الجديده ديال الاتوميستيك والنسخه الجديده ديال الميكانيك دو بوين ماتيريال بالنسبه للاس. العام فات راه شرحنا النسخه الجديده ديال الماط من اناليز الجبر. كاينه النسخه الجديده مشروحه بروفيسيونيل من ا زد
مازال بعض البارتي نزيدهم هذا العام. او شرحنا تيرموديناميك. التيرموديناميك راه كاينه نسخه جديده مشروح مزيان من ا ل زد مزيان. الوغ بالنسبه لاس 3 غادي نشرحوا الماط كامل، والاس 5 حتى هو الماط كامل. الوغ غنمحيو دابا ونبداو الشرح ديالنا بالنسبه للشابيتر الاولى ستركتور دو لاتوم. الوغ غنمحيو هادشي ونبداو. اول حاجه غادي نشوفوا وهو التعريف ديال لاتوم الذره. لاتوم est la constitution fondamentale de la matière. يعني لاتوم الذره اصغر جزء في الماده، حيت نسمعوا الذره وهي اصغر جزء في الماده. او تعريف اخر، لاتوم est le constituant de base de la matière. يعني المكون الاساسي للماده هي الذره. حيت كنقولوا ماتيير، سي كوا سا ماتيير؟ ماده. ماده هي كل ما له كتله وحجم ويشغل حيز من الفراغ. سي سامبلومون هاد الستيلو هذا حتى هو ماده. علاش؟ لان له حجم، له كتله، كيدير لنا واحد الحيز، كيشد لنا واحد الحيز من الفراغ. دونك هذا عباره على ماده. طابلو عباره على ماده. الانسان عباره على ماده. اي حاجه عندها كتله وحجم وكيشغل لنا حيز من الفراغ فانها ماده. واصغر جزء منها هذاك هو كيتسمى الذره. مزيان. اكزومبل، شدينا حنايا هاد القلم طاق هرسناه على جوج، اشنو بقى لنا نص، داك النص عاوتاني نهرسوه على جوج، طاق يبقى لنا ربع، وحنا بقاو نهرسو فيه حتى نوصلوا لواحد الجزء امبوسيبل انه يتكسر. هاد الجزء هذا هو اللي كيتسمى لاتوم. هذاك الشيء علاش كنقولوا ان لاتوم اي لو كونستيتيون دو باز دو لا ماتيير، هو المكون الاساسي للماده. مزيان. الوغ الا شدينا حنا هاد لاتوم وحطيناه تحت الميكروسكوبيك، يعني بغينا نديرو واحد التكبير، ولكن هذا كيكون تخيلي. علاش؟ لان لاتوم لا ترى علميا، لا ترى اساسا. لاتوم علميا لا ترى اساسا. حنا هنايا على حساب موديل دو كوانتيك هو اللي عطانا واحد التخيل بالنسبه لحركه الفيزيكترون. هادشي غادي نشوفوه في الدروس الاخرين. مزيان. الا درنا لها كما قلنا تخيليا واحد التكبير تحت الميكروسكوبيك، غادي تكون لاتوم عباره على هذا الشكل. مناش كتكون؟ الداخل ديالها كيتكون من نوايون. هاد النوايون فيه جوج اشياء، فيه البروتونات والنيوترونات. وهاد البروتونات والنيوترونات كيتسموا نيكليون. مزيان. الوغ هاد البروتونات هادو كنرمزو لهم بي. الشحنه ديالهم لا شارج لو بروتون شارجي بوزيتيفمون. يعني حيت كنهضروا على البروتون هنايا فان كيو هو لا شارج ديالهم، الشحنه ديالو مالها سي بوزيتيف، موجبه، وكتساوي لنا شحال؟ بلس او. هو هاد القيمه هادي، حيت نكتب لك انا هكا ما نديكش موان هنايا بحال هذا لا الكترونات. هادي كتساوي لنا واحد القيمه، كتساوي لنا 1.600 و دونك هنايا 6219. مزيان. الوحده ديالها لا فوا 10 أس ناقص 19. الوحده ديالها هي الكولون. سي تري بيان. هذه هي مزيان. حيت كنهضروا على البروتون فانه كيساوي بلس يعني شنو؟ الشحنه ديال البروتون شكون هي؟ بلس 1.6219 في 10 أس 19. سي تري بيان. بينما لا ماس الكتله، وهنايا الكتله الحصه الجايه ان شاء الله نتعمقوا مزيان في الكتله ديال لاطوم اكسيتيرا. الكتله ديال البروتون كيساوي لنا 1.6724 في 10 أس ناقص 27. مزيان. الوحده ديالها بالكيلوغرام، يعني صغيره بزاف. راه هنايا ناقص 27، يعني 0.00027 مره واحد. عاد كنكتبوا هذا الرقم هذا. سي تري بيان. هذا فيما يخص البروتون. حيت كنهضروا على لي زيليكترونات هما اللي كيدوروا لنا على النوايون، هما هادو اللي بالخضر، هادو هما لي زيليكترونات. لي زيليكترون شارج نيجاتيفمون، يعني كيو ديال لي زيليكترونات فإن لا شارج ديالهم نيجاتيفمون. وشحال كيتساويو لنا؟ موان
القيمه او ما كتغيرش في لا شارج ديال البروتونات ولي زيليكترونات. يعني لا شارج ديال البروتون ولي زيليكترونات عنده نفس الحاجه، هذه بلس وهذه موان، هذه لا شارج ديالها نيجاتيف وهذه بوزيتيف. موان او حيت كنقولوا موان او يعني ناقص 1.6219 في 10 أس ناقص 19 كولون. الكولون هي الوحده ديال لا شارج. سي تري بيان، ها هي الكترون كنرمزوا له او موان. دونك لا شارج الكتريك ديالها هي ناقص او 1.6219 في 10 أس ناقص 19. بينما الكتله ديالها الا جينا نشوفوا الكتله ديالها هي 9.11 في 10 أس ناقص 31. ناقص 31 يعني صغيره بزاف على البروتون. يعني الكتله ديال لي زيليكترون صغيره بزاف على لي زيليكترون، لان هنا ناقص هنا ناقص 27. هنا كنهضروا على الكيلوغرام. مزيان، يعني شنو كنستنتجو هنايا؟ كنستنتجو ان لا ماس الكتله، وشنو قلنا ان هذا بالنسبه للكتله حتى الحصه الجايه نتعمقوا فيها. لا ماس دو لاتوم، حيت كنهضروا على لاتوم هي هذا الشيء كامل كيتكون من البروتونات والنيوترونات ولي زيليكترون كيدوروا عليها. لا ماس ديال لاتوم فانها تقريبا كتساوي لنا لا ماس دو نوايو. سي تري بيان، مزيان. علاش؟ لان لا ماس ديال البروتونات والنيوترونات كبار على لا ماس ديال لي زيليكترون. يعني هادي كنيجليجيوها، يعني كنهملوها شي سامبلوم. الا جينا نشوفو، جينا حسبنا لا ماس، تبع معايا، لا ماس ديال هاد النوايو سميوها ام ان. الكتله ديال النوايو اللي كتكون من البروتونات والنيوترونات اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الكتله ديال البروتونات ها هي ام ديال البروتون بلس الكتله ديال اش؟ ديال النيوترون ان صغير. صافي، مزيان. الا جمعنا هادو راه تساوي لنا 3600 او 75 الكتله ديال لي زيليكترون. 3675 الكتله ديال لي زيليكترون. يعني اكزومبل، الا كان الالكترون، الا افترضنا حنايا افتراض، الا كان الالكترون عنده 1 غرام، الكترون واحد كيساوي لنا لي زيليكترون كيساوي لنا 1 غرام، فان الكتله ديال هاد النوعيو غتعطينا 6.6 كيلوغرام. يعني الا جينا تقريبا 3.5 كيلوغرام، واش تقارنها مع غرام؟ دونك كتلي نيجليجابل كنهملوها. داكشي علاش كنقولوا لا ماس ديال النوعيو هي اكزاكتومون لا ماس ديال لاطوم. علاش؟ لان لا ماس ديال لي زيليكترون كنهملوها لانها صغيره بزاف على لا ماس ديال البروتون والنيوترون. وبالنسبه لا ماس غنتعمقوا فيها في الحصه الجايه. سي تري بيان. الوغ نمحيو هادشي ونكمل. بينما النيوترون كنرمزولو بان لا ماس ديالو هي اكزاكتومون كتساوي لا ماس ديال البروتونات، يعني لا ماس ديال البروتون كتساوي لا ماس ديال النيوترون. بينما لا شارج نول Q égale 0. La charge ديال النيوترون égale 0. من الاسم ديالها باينه نوتر محايد. دونك هنايا كنعرفو انه لا شارج ديالو égale 0. الوغ شنو كنستنتجو هنايا؟ حاجه بسيطه بزاف، ان لاطوم في الطابلو بيريوديك كاملين دوك لي زاتوم اللي كاينين، اكزومبل بحال الهيدروجين اش، بحال الاكسجين او، بحال الازوت ان، بحال الكربون، بحال الكلور سي ال اكسيتيرا. هادو كاملين ذره متعادله كهربائيا، يعني انهم متعادلين كهربائيا. كيفاش متعادلين كهربائيا؟ يعني كيو توتال لا شارج توتال ايكال زيرو. شحال كتساوي لنا لا شارج توتال؟ نمشيو لاطوم. لا شارج توتال كيو توتال اش كتساوي لنا؟ لا شارج ديال النيوترون يعني كيو
ديال النوترون بلس كيو ديال لي زيليكترون. مزيان، كيو ديال النوترون شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا شارج ديال البروتون بلس النوترون. النوترون كتساوي نول، يعني لا شارج ديال النوترون اكزاكتومون هي لا شارج ديال البروتون. مزيان، لا شارج ديال البروتون راه اكزاكتومون لا شارج ديال البروتون راه هي لا شارج ديال النوترون. لا شارج ديال الالكترون هي لا شارج ديال البروتون، غير الاشاره كتكون مالها ناقص وهذه زائد. يعني الا جينا نشوفوا هنايا بالنسبه للبروتون عندهم او بلس او، وهنا بالنسبه للالكترون عندهم موان او، يعني هذه تمشي لنا مع هذه يعني ايكال زيرو، يعني كو توتال ايكال زيرو. وهنا كنستنتجوا ان لاطوم متعادله كهربائيا، الذره متعادله كهربائيا. ولكن الا حطيت لك انا واحد لاطوم بحال هكا اش عنصر كيميائي، ياك هاد لاطوم هادي، ودرت لك هنايا بلس، هنا ما بقاتش متعادله كهربائيا. هنايا ما خصوش يكون عندنا لا بلس لا موان، ما خاص لاطوم تفقد لنا الكترونات ولا تكتسب الكترونات. مزيان، لان لاطوم تقدر انها تفقد الكترون الا سخناها، تقدر انها تفقد الكترون ولا تكتسب الكترون. صافي، لانه طبيعيا في الطابلو بيريوديك غنحطو لكم هنايا. دونك هادو كاملين كيحاولوا انهم هاد لي زاتوم كاملين كيحاولوا انهم يوليو بحال لي غاز غار. لي غاز غار هما داك السطر الثالث اللي كيتكون مناش من الهيليوم. الهيليوم هادشي كامل غتحفظوه لان نحتاجوه. دونك هادشي نعاودو نشرحوه اكسيتيرا حتى يتحفظ. الهيليوم والنيون والارغون والكريبتون والكزينون والراديوم. مزيان، حيت كنهضروا على الهيليوم عنده 2 الكترون، كنهضروا على النيون عنده 10 د لي الكترونات، الارغون عنده 18 لي الكترون، الكريبتون عنده 36 الكترون، والكزينون عنده 54 الكترون، بينما الراديوم عنده 86 الكترون. يعني جميع الذرات كيحاولوا انه يوليو عندهم في لي زيليكترونات توتال يكونوا عندهم هاد القيم، ياك باش يكونوا ستاب، باش يكونوا مستقرين، باش يستقروا. مزيان، داكشي علاش كيتكونوا لنا لي موليكول، يعني كيجي اش مع اش كيرتبطوا اكسيتيرا. داكشي علاش كيكون عندنا واحد الارتباط. دونك هادشي غنتعمقوا فيه بزاف في ليزون شيميك، الشابيتر ديال ليزون شيميك. مزيان، اشنو قلنا جميع العناصر كيحاولوا انهم يوليو بحال هاد لي زيليكترونات توتال عندهم. مزيان، وهادشي غنتعمقوا فيه في ليزون شيميك. مزيان، غنمحيو هادشي. كما قلنا لاطوم ها هي مناش كتكون من النوترونات. النوترونات كيتكونوا من بروتونات، النوايو عفوا، والنوايو كتكون من بروتون ونوترون، وهاد البروتون والنوترون كيتسموا النيكليون، وكيدور عليها لي زيليكترونات حسب مدارات معينه، يعني حسب لي كوش الكترونات معين. حيت كنهضروا على لي كوش الكترونيك، اجيو نبدلوا هذه هي اكزامبل نوايو. هذه هي النوايو اللي فيها البروتونات والنوترونات. مزيان، اللي فيها البروتونات والنوترونات كيدوروا عليها لي زيليكترون، يعني هذا كيتسمى لاكوش الكترونيك. هذا لاكوش الكترونيك كيدور فيه 2 الكترون ماكسيموم ديالو، كيدوروا عليه 2 الكترون. وكاين كوش وراه هذا كوش اخر لو ماكسيموم ديال لي زيليكترونات اللي كيدوروا فيه هما 8 د لي زيليكترون، 8 د لي زيليكترون. وكاين كوش اخرى كوش اخرى كوش اخرى كوش اخرى اكسيتيرا. حنايا في البروغرام شحال من كوش غنقراو اكزاكتومون 7. يعني لاكوش الاولى تبع معايا، لاكوش الاولى اللي كتكون قريبه للنيون كتسمى كوش الكترونيك كا. ركز معايا، كا ها هي كا. مزيان، هاد كا اما كنقولوا عليها كوش الكترونيك كا، ولا كنقولوا لها نيفو انرجيتيك، ولا كتسمى نيفو انرجيتيك ان ايكال 1. اما كنسميوها كا، اما كنسميوها نيفو انرجيتيك ان ايكال 1. اما لي كوش الكترونيك كا، اما نيفو انرجيتيك ان ايكال 1. دونك هاد لا كوش الاولى
اللي كتكون قريبه حدا النوايو فانها كتسمى ك، ولو ماكسيموم ديال لي زيليكترونات اللي كتاخذ شكون هي جوج الكترونات. جوج الكترون. كاينه واحد العلاقه اللي كنحسبوا بها لو ماكسيموم ديال لي زيليكترون، هي عقلوا عليها، هي 2 ان او كاري. ان وهي النيفو انرجيتيك. النيفو انرجيتيك ان ايكال 1 او كاري 1 في 2 دونك 2 الكترون بالنسبه لاكوش الاولى، او ما يسمى النيفو انرجيتيك ان ايكال 1 او لاكوش الكترونيك ك. مزيان. ورا لاكوش الكترونيك ك كاينه اكزاكتومون ال. هاد ال كنسميوها نيفو انرجيتيك ان ايكال 2 ولا لاكوش الكترونيك ال. شحال من لي زيليكترون؟ باينه القاعده، جوج او كاري 4 4 في جوج 8، يعني 8 د لي زيليكترونات لو ماكسيموم. صافي. دونك هاد لاكوش الجوجه تقدر تهز واحد، تقدر تهز جوج الكترونات، تهز 3 الكترونات، 4 اكسيتيرا. صافي. هي لو ماكسيموم هي 8، ما يمكنش تهز هاد 9، ما يمكنش، امبوسيبل تهز 9. صافي. ورا ال كاينه ام وكنسميوها ان ايكال 3. ورا ام كاينه ان. ورا ان كاينه او. ورا او كاينه بي. ورا بي كاينه كيو. ورا كيو كاينه ار اكسيتيرا. دونك حنايا قلنا نحبسو حد كيو، يعني عندنا 7. هنا ان ايكال 4، هنا ان ايكال 5، هنا ان ايكال 6، هنا ان ايكال 7. دونك اغلبيه ديال البوليكوبات كيحبسو في ان ايكال 7. دونك كاينه ان ايكال 8 ار اكسيتيرا. صافي. مزيان. الا بغينا نشوفوا لو ماكسيموم ديال هاد لاكوش هادي الثالثه اللي سميناها ام، لو ماكسيموم ديال لي زيليكترون، كنخدموا هاد القاعده، كنديروا 3 او كاري في جوج، دونك كتعطينا 18 لي زيليكترون، يعني 18 الكترون تقدر تهز لنا هاد لاكوش ام، يعني لاكوش نيفو انرجيتيك ان ايكال 3. مزيان. دونك هادشي خاصو يكون في الدماغ. نعطيو لي زيكزامبل في هاد لي كوش هادو. الوغ نعطيو بالنسبه للعناصر بحال الهيدروجين، حيت كنهضروا على الهيدروجين اش، كنهضروا اكزومبل على اش. شحال عنده من الكترون اش؟ عنده واحد الكترون. هذا عنده 1 الكترون، يعني الا جينا نمثلو غادي تكون نوايو هنايا وعنده الكترون واحد اللي كيدور. سي بيان. اكزومبل انا الاكسجين او شحال عنده من الكترون؟ عنده 8 هاد لي زيليكترونات، يعني شحال من كوش غتكون عنده الكوش الاولى. مزيان. فيها شحال؟ فيها 2 الكترون، ياك؟ حيت قلنا امبوسيبل تفوت 2 الكترون. لا كوش الثانيه تقدر تهز 8، ولكن حنا عندنا 8 ديال الالكترونات، يعني 2 ناقص 8 4، يعني غادي يكونوا هنا 4 ديال الالكترونات. ها هما الكترون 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 الكترون. دونك هذه هي الاكسجين. نحسبوا التوتال ديال لي زيليكترونات، غنقولوا 4 زائد 2، دونك كتعطينا 6. وي نزيدو 7 8 عفوا. الكترون. دونك هنا تكون 6 وهنا 2. وي. دونك هذه هي او، يعني الاكسجين. دونك كاينه بحال الفوسفات. دونك هنايا بي فوسفور. بي هو الفوسفور، ماشي فوسفات، عفوا الفوسفور كنرمزو له بي. عنده عدد لي زيليكترونات هو 15 زيليكترون. الفوسفور. وي هذا سي ان فوسفور. سي تري بيان. شحال عنده من الالكترون؟ عنده 15. الا جينا نبدلو لا ميم شوز، غتكون عنده الطبقه الاولى، الطبقه الجوجه والطبقه الثالثه. صافي. لا كوش 3، يعني هاد الاولى تكون فيها 2، هاد الجوجه تكون فيها 8 د لي زيليكترونات، طن 8، والاخرى شحال تكون عندها؟ 8 زيد لها 2، يعني 10 الكترونات، ياك؟ والطبقه الاخرى دونك 10 هي 5، خاصو 5، ياك؟ 5 غادي يكونوا 5 د لي زيليكترونات في لاكوش التاليه. دونك كاين الكويفر اكزومبل اخر. الكويفر، الا جينا الكويفر شحال عنده؟ ها هو الكويفر عنده اكزاكتومون 29 الكترون، يعني هنايا غادي تكون عنده 4 ديال الطبقات، يعني الطبقه الاولى، الطبقه الجوجه، الثالثه، وتكون عنده الرابعه. مزيان. الاولى غادي يكونوا فيها 2، الثانيه غادي يكونوا فيها لو ماكسيموم هي 8، دونك هنا 10. الثالثه لو ماكسيموم هي 18، يعني 18 نزيدو عليها 10 يعني غتعطينا 28. حنا عندنا 29، دونك الطبقه الاخيره غادي يكون فيها الالكترون واحد اللي كيدور.
صافي. سي سامبلومون يعني شي حاجه خاصها تكون هادشي اللي شرحنا دابا انا عاودو نشرحوه مزيان في الحصص الجايين. مزيان دونك نحيو هادشي ونكملو الكور ديالنا. الوغ دابا نشوفو تاني حاجه وهي النوطاسيون. ان اتوم اي نوطي اكس ا زد. اكس وهو لو إليمون كونسيدوري، يعني اكزومبل بحال الهيدروجين هاد اكس رمزو لها ب اش، الازوت هاد اكس رمزو لها ب ان اكسيتيرا. صافي. زد سي كوا سا زد؟ زد لو نيميرو اتوميك. كيقولك لا نيميرو اتوميك اي تان كيعطيك الرقم ديالها، او ما يسمى نومبر دو بروتون، يعني عدد لي بروتونات. حيت نسميو نيميرو اتوميك راه هي نومبر دو بروتون، عندها جوج اسماء. صافي. الوغ اكزومبل بحال الكربون، ها هو يعني اكس باش نرمزولو بالسي كربون. سي تري بيان. شحال عندو في النيميرو اتوميك يعني عدد البروتونات كنحطوهم لتحت هما 6، يعني هذا الزد كيساوي 6. سي تري بيان. بينما عدد شكون اللي كنحطو الفوق هو ا. شكون هو ا؟ اي لو نومبر دو ماس، كيتسمى نومبر دو ماس او نومبر دو نيكليون. عدد نومبر دو نيكليون. شكون هو النيكليون؟ شكون هو النيكليون؟ النيكليون وهما البروتونات والنيوترونات. يعني ا شنو تساوي لنا ا؟ عدد ديال البروتونات وهما زد، وعدد النيوترونات بلس عدد النيوترونات اللي رمزوهم ان، ها هو ان نومبر دو نوترون. مزيان. وهاد العلاقه كنلعبوا عليها. الا كانت عندنا ا زد نقدروا نجبدوا ان، يعني ان شنو تساوي لنا؟ هاد زد نجيبوها لهنا ا موان زد اكسيتيرا. الا عندنا ا و ان نقدروا نجبدوا زد، غنجيبوا هادي لهنا، يعني ان زد غتساوي لنا ا ناقص ان اكسيتيرا. صافي. مزيان. يعني شي حاجه بسيطه بزاف، وهادو راه كتحطو في ليكزام كادو، يعني انت ما خاصك تزقلهم. مزيان. كيعطيك الكربون، كيعطيك اكزومبل الكربون، كيعطيك هنايا 6 ويعطيك دونك 6 ياك. كيقولك عدد البروتونات اجي نجبدوهم نمحيو هادو. الو حيت كنقولوا عدد البروتونات هما زد ياك، عدد البروتونات هي 6. عدد النيوترونات شحال؟ 6. عدد الالكترونات شحال؟ 6. علاش؟ اول حاجه اشنو عندنا؟ عندنا ان زد 6، وكنعرفوا حيت كيكون محايد كهربائيا ما فيه لا بلس لا موان. اشنو قلنا؟ قلنا ان عدد البروتونات كيساوي لنا عدد الالكترونات، يعني زد كيساوي لنا او. مزيان. عندنا واحد القاعده شنو كتقول؟ كتقولك ان نومبر دو نوترون كيساوي لنا ا ناقص زد. مزيان. هنايا راه هنايا 12، عفوا ما كتبتهاش هنا 12، يعني هي 12 ان كتساوي لنا 12 ناقص 6، دونك كتساوي لنا 6. دونك بحال هكا كيعطيك في الامتحان. نعطيو اكزومبل اخر اللي فيه لا شارج. الا كان عنصر غنكتبوها هنايا كيلكونط كيما كان، ها هو اكس، هنا كيكون الفوق ا وهنا زد وهنا كيكون كيو. لا شارج ديالو اما كتكون بلس كيو ولا موان كيو. صافي. اما موان واحد ولا بلس واحد، ولا ما كتكونش. الا ما كتكونش راه متعادله كهربائيا. الا كانت كيفاش نجبدو؟ شكون اللي كيتبدل هنايا؟ ما كيتبدل والو، كيتبدل غير النومبر دو الكترون، عدد لي الكترونات. اشنو كيولي؟ النومبر دو الكترون هنايا كيتبدل، كيولي لنا زد ياك. اشنو قلنا؟ حيت كيكون محايد كهربائيا كيكون زد كيساوي النومبر دو الكترون، ولكن حيت ما كيكونش محايد كهربائيا كنديرو زد ناقص كل اللي عندنا، واش بلس ولا موان، داكشي اللي عندنا هنايا. علاش؟ الا درت اكزومبل هنا ناقص واحد راه ماشي فقدنا الكترون، لا راه العكس، راه هذا العنصر اكتسب الكترونات. حيت قلنا حنايا ان لاطوم تقدر تكتسب الكترونات وتقدر تفقد الكترون. الا درت بلس راه فقدات الكترون، هذه فقدات الكترون، داكشي علاش كنديرو موان. يعني الا كانت عندنا هنا اكزومبل موان راه اكتسبات الكترون. صافي. تصور هذه عندها عدد البروتونات هما 8. صافي. يعني الا ما كانتش هذه شحال عندها من الكترون؟ 8، لان قلنا عدد البروتونات كيساوي عدد الالكترونات الا كان
محايده كهربائيا، ولكن الا ناقص واحد يعني اكتسبات الكترون. يعني عدد الالكترونات هما 9، يا كان عندها 8 اكتسبات الكترون ولا 9. كي درنا لها شي سامبلومون شي حاجه بسيطه، درنا انها زد وهي 8 ناقص شحال عندنا هنا ناقص كيو، يعني ناقص واحد ناقص مع الناقص دونك عطاتنا 9. عمليه بسيطه بزاف. غير خاصنا نعرفوا واحد الحاجه قبل ما نديرو لي زيكزومبل، خاصنا نفهموا عندنا البروتونات. اشنو كتحدد لنا البروتونات؟ هاد البروتونات هاد 8 وهاد الزد اشنو كتحدد؟ كتحدد لنا نوع الذره. بحال دابا الا عطيتك انا الزد كتساوي 8 غتعرف ان نوع الذره صافي، تقول لي الاكسجين، لان الاكسجين بوحدو اللي عنده عدد البروتونات 8 صافي. راه الا مشينا نقصتي غير واحد راه كتبدل الذره كامله. يعني اكزومبل قلتي لي 7 راه ما كتبقاش اكسجين، 7 راه كتولي ازوت، عفوا ماشي وي ازوت كنرمزلو ب ان، وي ازوت 7 اكسيتيرا صافي. يعني البروتونات كيحددوا لنا نوع الذره. مزيان، عندنا البروتونات كتحدد لنا نوع الذره. لي زيليكترونات اشنو كتحدد لنا؟ لا شارج ديال لاطوم صافي. مزيان، اشنو بقى لنا؟ بقات لنا النوترون. النوترون شنو كيحدد لنا؟ هاد العدد ماشي ثابت. البروتون راه عدد ثابت، ولكن النوترون يقدر يتبدل. مزيان، الا تبدل كيحدد لنا الكتله. علاش؟ نرجعوا للكتله. اشنو قلنا ان لاطوم، مزيان، لاطوم الكتله ديال الاطوم كامله ياك اشنو كتساوي لنا؟ هي الكتله ديال النوترون، هي لا ماس ديال النوترون، حيت قلنا لا ماس ديال لي زيليكترون نيغليجابل. مزيان، عندنا ان لا ماس ديال النوترون كتساوي لنا لا ماس ديال لي زيليكترونات بلس عفوا البروتونات بلس النوترونات. كنعرفوا ان البروتونات عدد ثابت لانه هو اللي كيحدد لنا نوع الذره، يعني كونستون، يعني الكتله كتبقى ثابته. شكون اللي كيتغير هنا؟ هو النوترون. وغادي نشوفوها في هاد ليزوتوب غنشوفوا انه كيتبدل العدد ديال النوترونات. دونك بما ان النوترون هو اللي كيتبدل، دونك الكتله هي اللي كتغير. يعني شكون اللي كيحدد لنا الكتله؟ هو النوترون صافي. دونك هادشي خاصنا نكونوا ضابطينه مزيان. بينما لي زيليكترون يقدروا يتفقدوا، يقدروا يتكتسبوا. مزيان، بحال سي ال هذا محايد كهربائيا، ولكن الا درنا المور هنايا شنو اكتسب؟ اشنو كنسميو؟ ان انيون، كنقولوا له ان انيون. دونك هادشي خاصكم نضبطوا، انيون. مزيان، كيتسمى ان انيون حيت كنقولوا ان انيون يعني اكتسب الكترون. سي ال موان بلس اشنو هنايا؟ فقد. هاد العنصر فقد لنا واحد لي زيليكترون كيتسمى كاتيون. صافي. الا فقد انيون الا اكتسب كاتيون، يعني ايونات، كرجع ايونات. مزيان، الوغ نمحيو ونكملو. دابا نعطيو لي اكزومبل بحال اف او. ها هو اف او، دونك عنده عدد ديال زد وهو 26 56. هكا في الامتحان كيعطيك شي حاجه بسيطه بزاف، كيقولك جبد لي عدد ديال زد و ان و اكسيتيرا. غنبداو اول حاجه البروتونات، عدد البروتونات بي. شحال عندهم بروتون هنا؟ شكون هما البروتونات؟ هو الزد. شحال زد كيساوي له هنايا؟ هو 26 حسب الكتابه. هي زد هو يكون هنايا هو 26 بروتون، يعني هاد اف او عنده 26 بروتون. مزيان، الا قلت لك النومبر ديال ديال النوترون غتقول لي سهله. النوترون كتساوي ا ناقص زد. مزيان، شكون هي 56 ناقص 26، دونك غتقول لي 30. هذا شحال عنده من ان؟ عدد النوترونات شحال عندهم النوترون؟ عنده 30 نوترون. مزيان، شو بقى الكترون. بما انه محايد كهربائيا فان عدد لي زيليكترون هو زد اكزاكتومون. زد هو 26 كيبقاو يتساوي. عدد الالكترونات كيساوي لنا عدد البروتونات. سي تري بيان، هو زد. دابا نعطيو شي اكزومبل فيه لا شارج. نديرو نفس هذا، نديرو هنا 2 بلس. اشنو دار هنايا؟ فقد لنا 2 الكترونات.
واش غادي تغيروا بروتونات؟ لا، ما بوسيبل تغيروا بروتون. الا تغير بروتونات خاصنا نبدلوا هاد اف، لان البروتون كيحدد لنا نوعيه الضرر. مزيان، اشنو غادي تبدل لنا؟ ان غادي تبدل، لا شكون غادي تبدل؟ هو او. اشنو غادي يولي؟ كما قلنا ان النومبر دو الكترون اشنو غادي يولي؟ غادي يولي زد ناقص ولا بلس كيو. صافي، شحال عندنا هنايا؟ بلس 2، يعني غتعطينا زد ناقص بلس 2، يعني شحال كتساوي لنا؟ زد 26 ناقص جوج. 26 ناقص جوج يعني 24. يعني هنا تبدلنا غير عدد الالكترونات ولا 24، ولكن عدد النيوترونات وعدد البروتونات سي سامبلومون بقاو كونستانت. صافي، يعني كما كنشوفوا ان هذا كيتحط في الامتحان شي حاجه بسيطه. صافي، مزيان. الوغ اخر حاجه غنشوفوها هي الايزوتوب. نحيوها ونديرو التعريف ديال الايزوتوب. ايزوتوب سي سامبلومون تعريف بسيط بزاف. ايزوتوب اون لو ميم سيل، يعني عدد البروتونات كيبقى ثابت، حيت قلنا الا تبدلت البروتون غتبدل العنصر ديالنا كامل. اي لو نومبر دو ان، وهي النومبر دو نوترون ديفيرون كيختلف. مزيان، هنايا اللي قلت لكم ان النوترون راه يقدر يختلف. مزيان، بحال الكربون. الكربون عندنا العنصر الاساسي هو 12 6، هذا هو اللي غتلقاو في الطابلو بيريوديك، يعني 12 6. بينما راه هما كاينين ثلاثه، كاين سي. دونك قلنا ان 6 ما كتبدلش، ها هي. شكون اللي كيتبدل؟ ان، يعني كتولي هنايا 13 وهنا 14. يعني هنايا ان اختلفات، عدد ديال ان اختلف. هنايا ان ساوات لنا ا ناقص هي 6، هنايا 7 وهنايا 8. صافي، هنا زايد بروتون وهنا زايد بروتون. ولكن في الطبيعه راه النسب كتختلف. ديما في الطبيعه هاد الاولى هي اللي كتكون كبيره. يعني الا جينا للكربون نورمالمون كتكون تقريبا 98.85 اكسيتيرا في المية. صافي، وبينما هذه بالنسبه ل 12 6، بينما الاخرى كتكون قليله، كتكون 0.963%. بينما الثالثه كتكون نسبه قليله بزاف، وهي 10 أس ناقص 12%، يعني 0.00012 1.00012%، يعني قليله بزاف. مزيان، صافي. بالنسبه للايزوتوب ثاني حاجه ماشي كيكونوا ديما ثلاثه، يقدروا يكونوا جوج اكسيتيرا. بحال الازوت، نقولوا الازوت عنده جوج، عنده ان اللي عنده 14 هو A14، وعنده الثانيه ان اللي عندها 15، يعني عنده جوج. والنسب كيتختلف. هذه النسبه الاولى ديما كتكون دونك كبيره، 99.6% تقريبا، والاخرى كتكون 0.36% تقريبا. صافي، يعني ديما النسبه الاولى هذه هي اللي كتكون في الطابلو بيريوديك. صافي، اللي كاينه في الطبيعه دونك 99%. دونك هذه قليله بزاف، وماشي ديما كتكون 99%، تقدر تكون 70 75، المهم كتكون كبيره. نعطيو اكزومبل بحال كلور سي ال شحال عنده جوج سي ال 35 و سي ال 37. غتقول لي خطيتي 36، وي كاينه 36 ولكن قليله بزاف. الوغ نقدروا نديروها هي سي ال 36، ولكن في التمارين اغلبيه ما كيديروهاش. صافي، لان النسبه ديال سي ال 36 راه هي 7.10 أس ناقص 11%، يعني 0.011 مره 7%. بينما سي ال 25 وهي هذه اللي كاينه راه كبيره، واخا داكشي راه 75.76% كاينه في هذاك الشيء، ماشي 99 بحال الاخرين. قلت لك يقدر يكون 75 80 اكسيتيرا. بينما السي ال هذه حتى هي موجوده، عطا الله، يعني كاينه 24.24%. السؤال واش انا كنحفظ هاد النسب؟ لا، هادو كيتعطاوك في لي زيكزارسيس، وغادي نشوفوا لاش نافعين في الحصه الجايه، فينا نخدموهم بزاف. هذا فيما يخص العناصر اللي عندنا.
مزيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الثاني بالنسبه للشرح ديال الاتوميستيك. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.